الشاب الزهوانية نديروها وزيرة الشؤون الدينية. مش من الوزارة تخافوا منها وش كان؟ راحوا كل مرة راح بعد وزارة الدفاع لازمها واحد قوي عنده دراعة. مش واحد كده ما ينفع غيره حبيبنا الشاب عبدو. هذاك هو اللي حيحكي على الأزمة تعطيوه ما ضمه والله يعشق فيه الرئيس باراك أوباما. الله يخرب بيوتهم. زيدوا يا جماعة، انا جيت نكملكم باه تربحوا وتقعدوا زدتوا هشتوا يا جماعة. ابشع والله لا قالها. ومادام في بلادنا التعليم ويعاني لازمنا الشاب خالد وزير التعليم العالي. كنا جيتوش انتم اللي تزاهرنا والله ما يسوى والو. لا الرئيس يكذب عليكم يا جماعة، انتم اللي ديروا رمضان، انتم والله رسمي والله يكذب عليكم. زي حتى ايه خليك الله تاني ضربوها خذوها. خاطرك انا في رايي ما كانش الغنايه ديال النوع تاعها ما تغناش خلاص في العالم. بالك اول خطره في وهران ويقدر artiste يغني، وغنيتها plusieurs fois في les radios ما عجبوهاش قلت معليش مش مشكل. حاب ن profiter مادام شفتكم سخونين واقفين معايا نغناها اليوم، لانه 50 سنة على الاستقلال الشيء اللي داروه بارك الله فيهم دركا جات دالتنا حتى حنا ن prouver باللي حتى حنا رانا قادرين نكملوا ال flambeau. C'est pour ça الغنايه الجاية رسالة الى رئيس الجمهورية. سيد الرايس نكتب لك اول خطره مملكة عنباليه بالخطوه الخطيرة، خاطرك انا قالوا لي اسكت on sait jamais تصرالك مشكلة ما تقول وش جرالي راني مشني جاي نمدح بالمشاعر، مشني جاي نسف باش يقولوا زعما واعر. راني مسلم واعي نمن باللي libre en plus اني بربر يعني حنموت en libre. ما نقولكش باللي الناس مشهم لاباسه ولا باللي الناس ناقصين ماكله ولباسه، ما نقولكش خلاص زاد الفقر ولا البأس، اللي جيت نقول لك لا البلاد تكون اليأس. ال désespoir مش affaire تاع الصوار، تفهم soir كنا حكيت لنا l'histoire اللي صار واحد العباد قالوا يتصرفوا رباونا على الشر دارنا لا باش نتصرفوا قدها نعام، هما غير يعلموا فينا باللي الدولة عدوة jamais رايحة تفيدنا. حاربونا حاربونا حكمونا حكمونا فعلا كنا نكبروا نزيدوا نكرهوا الحكومة، هما كانوا غير بالدب وغير بالفضة، وحنا كانوا يعطونا غير الزهد وغير الفضة، حطونا في الظلم والظلم رحنا بعيد حبوا يكونوا أمراء وحنايا في العبيد، داروا قوانين قالوا الشر عاد. يتسلح، قالوا بلي الشعب حياته كان راح يتكلح، قالوا لنا لما نفتح، قالوا لنا بلي الحل c'est الناس الكل تتسلح. ما نتسلح هاد من هابيل، حبوا يحطونا حبوا يرجعونا ارهابيين، هما هانين حنايا نعودوا هاكين، مانا نتضحم من وهران بالقريه هادي. سيد الرايس مش جاي هنا باش نفتح ولا باش نجرح، قلت لك لابني تذبح، جيت نبلغ رسالة ونكتب، نقول غير الحق وربي شاهد لك نكتب. سيد الرايس مش جاي هنا باش نمدح ولا باش نجرح، قلت لك لابني تذبح، جيت نبلغ رسالة ونكتب، نقول غير الحق وربي شاهد لك نكتب. سيد الرايس مش جاي نضرب الشيطة. سيد الرايس مش جاي نضرب الشيطة، ومش جاي باش نشعل نار جديدة، مش جاي نميمة تاع جريدة، بالعكس اللي جايب لك message تاع شبيبة. راجل ناس تخمم غير في ال départ، خطاك la plupart شافوا المستقبل كله ضباب، وش بخاطر كي تقرا عمرك كامل، كي تفوق كامل تلقى غير الحيط مقابل لك تهبل، كي تشوف شكون يحكم منصب، وتشوف باللي الرشوة والمعرفة هي اللي توصل، كيفاش تفصل باللي كتب والحقيقة، وكنت فاهم دري كلك وروح اشكي بوتفليقة. هي الفئة دايرين les barrages، بها الصوت تاع وهران ما يطلع حتى عطاش، بدا بيهم مظاهرات تكسار فوضى وحس، بدا بيهم تشعل نار والبلاد الكل تتهز، يزيد يجيب لك حزبة في نص هاد اللعبة ويخرج la police، سخنة زيد تعلى الدعوة الأحمى، والناس تعود غير تضارب وتروح المطالب، ويقول الشعب ظالم والخبيثة وضامن، كي بنا هاد السد المصير تاعنا بزد، كي داروا فرق تسد بلا قبل ما نتسد، ولا صوت يروح يتسد، ندير البرية دي سبب ان شاء الله توصل في السنة. سيد الرايس مش جاي هنا باش نمدح ولا باش نجرح، كيف الكلاب اللي تنبح، جيت نبلغ رسالة ونكتب، قول غير الحق وربي شاهد لك نكتب. سيد الرايس مش جاي هنا باش نمدح ولا باش نجرح، كيف الكلاب اللي تنبح، جيت نبلغ رسالة نكتب، نقول غير الحق وربي شاهد لك نكتب. سيد الرايس، سيد الرايس، سيد الرايس، سيد الرايس، سيد الرايس، كتب بلادك كل الأعراض، كثروا les bars، كثروا الحوانة تاع الشراب، كثروا les accidents من القرعة والكاس، كثروا les jeunes اللي يموتوا هنايا بالهماس، كثروا لي يسكروا، كثروا لي يسكيوا، كثروا تانا الناس اللي في الليل يجريسيوا، كثروا les crimes جهار نهار مش بالدرقة، كثروا la casse والحقرة ومعاها السرقة، كثروا l'alcool، كثروا la bière و les canettes، كثروا les bars وكثروا فيهم واحد البنات، كثروا les jeunes مساكن المحظورين، كثروا les jeunes مساكن الحراقين، كثروا les jeunes مساكن المحرومين، كثروا les jeunes بال essence محروقين. كثروا اللي حرقوهم، كثروا الشبيبة اللي بالحقرة ومشوهم. والعام الجاي نوض في président، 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 والعام الجاي نوض في président. صاحبك صاحبك 50 سنة من اللي دينا الاستقلال، الاستعمار وراح بصل كفاح ومازال، ربي يرحم اخواتنا ويهدي ابنائنا، وان شاء الله تنزل الرحمة على بلادنا. بارك الله. الله أكبر. ان شاء الله توصل الرسالة تاعكم لسيد الرئيس ان شاء الله. صعيبة باش نمشي. قال لك صعيبة باش توصل. المهم في وهران رجلتوا معايا وماركينا ال point برك اسيدي. هاي ما كان حتى بلاد دارتها درناها في الجزائر. مازلتوا سخونين ولا طاح ال moral؟